السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم كلكم تكونوا بالف صحة وعافيه يا رب، وكنتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم اليوم اختي جينا نكسيو البنيتات، وفي نفس الوقت غادي نضرب لكم دويره في المحل اللي كنتقدم منه كل عام وكل عام، سنين وسنين هذا مني يلا تزادت رميساء. فيما كنكسيها من المحل كن partager لكم، غير هو المحل راه تبدل. الناس اللي كيعرفوني من قديم راه عرفوا المحل اللي كانوا اللي ولا دابا. المهم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نوريكم شنو غادي ناخذ الرميساء. للاسف ما لقيتش الوصال، الوصال تبارك الله كبرات كاع الطايات ديال 15 عام، 16 عام ماشي قدها. المهم غادي نصور لكم المحل. المهم قبل ما نبدا نصور لكم المحل غادي ناخذ لكم واحد، حقاش هو دابا الدنيا دابا خاويه، غناخذ لكم واحد petite vidéo من على برا باش الناس اللي بغاو يجيو يعرفوا فين كاين المحل. ها هو هذا، ها هو الجامع ديال الطريق كاين هنا في الدوره، كتهبطوا من هنا نيشان كاين المحل. ها هو كاين هنايا في جنبو بيجامات، انا غنصور لكم السمية ديالو. ها هي، وها محل ديال البيجامات، كاين محل ديال البيجامات هنا، كاين واحد مول البال en face معاه، يعني غتجيو غتلقاو مول البال en face معاه راه، وفي جنبو كاين ثلاثة د المحلات، ها محل ديال البيجامات، ها محل ديال البيجامات، ومحل ديال الرومي، يعني ثلاثة د المحلات. ها هو المحل صافي، وها هي الدخلة، غتلقاو الدخلة بحال ما هكا. غنبداو بسم الله على بركة الله. شوفوا غنبداو بالكسيوات، ما شاء الله الكسيوات هما اللي لاعبين هذا العام هذا. هانتوما ندير لكم من الدخلة، كاينين les chemises وكاينين الكسيوات، كاين اكثرية خارجين هادو السويات هاد العام، كاين موديلات واشكال. للاسف انا بنتي الصغيرة ما غليظاش، ما كيجيوهاش الصايات، ما عرفتش كناخذهم ليها. هادي واخا عندها قوة الصايات. زوين زوين. بصح شحال دايرين هادو؟ غنخدمك. هذه وهادو؟ هذه كاملة 60. كاملين 160 درهم. عرفتي ورا كويره البنات، واللي ماشي كوير الثوب ديالها طايح، شفتوا؟ يعني صيفيين و فنيونين، وكاين حتى ما تناسقوا معاهم، كاينين les chemises هكا، كاينين فنيونين في الالوان، كاينين في الشكيلات، كاينين في الموديلات. المهم ها نتوما كاين هذوك الكسيوات شحال دايرين؟ لا تقريبا. كاينين 300، 280، 250. ها حنا ماشي قلنا لك عطينا الاثمنه ديال كلشي، غير تقريبا ناخذ فكرة على الثمن وصافي. المهم بادي من 250. من 250. شوفوا تبارك الله المنوتات، شوفوا اختي اللي عندها شي زيادة اختي. هو شوفوا المحل فيه ما يتشاف تبارك الله ما شاء الله، فيه ما يتشاف، فيه حوايج ديال الوليدات، فيه البنيتات، فيه ما يتشاف ما شاء الله. هذا ال face هذا راه كامل وليدات. انا غنضرب لكم واحد الدويره هنايا. هانتوما كاينين دابا حويجات ديال دابا هما هادو، وميجات بحال ما هكا. وشوفوا style بالقبيب فني، شي حاجة مستيليه غزاله. هذه فنه. هذه شحال الثمن ديال هذه؟ هذيك 150. 150. وقيلا هذه اللي قلتي لي دايرين فيها promotion. هي فيها. داكشي علاش جيت فنه. وشحال اللي طايلي فيها؟ فيها من 6 سنين حتى 14 عام. من 6 سنين. شو قال لك؟ كان دايرة 200 درهم، دابا دايرين ليها 150. 150 درهم. شوفوا غزاله فنه فنه فنه. كاينين القبيات، كاينين الجاكيطات، المهم داكشي غزال ما شاء الله. فين كاين هذا حتى هما ياك؟ ما شاء الله. لا باينة هذه بعدا خطيرة غزاله باينة. هادو حتى هما، وهادو حتى هما نفس الثمن. نفس الثمن. نفس الثمن، يعني هادو فيهم promotion ما شاء الله. وشوفوا راه عنده حوايج ديال تركيا، غير دوز ما نصوركش دوز. هازه الكاميرا الفوق. وتبارك الله ما شاء الله. انا هاد المحل هو منو ملي كنكسي انا وليداتي، منو ملي كتكسي فاطمة الزهراء اختي وليداتها، منو الحوايج، لا كيطمات، لا سورفيطات، لا بيجامات، لا الكسيوات، السراول، كلشي صراحة الله كيصبن ورد. ها نتوما واحد البيسات اللي عجبوني ولكن ما لقيتش فيهم قد وصال، فنين فنين فنين. ها نتوما الكسيوات فنين. التليفون راه غادي نخلي لكم، اللي بغى يتواصل معاه غادي نخلي لكم التليفون، وغادي نطاقيه لكم في التيك توك، راه كيديروا فيديوهات في تيك توك بزاف. هادو بشحال دايرين؟ هذيك 330. 330. هذه شتا في تيك توك عندكم فنه واعره. هاد دابا المشكل انا بنتي واخده عليها هادو ها الصايد الكساوي، ما عرفتش غادي ناخذ ليه والله الا ضغط. المشكلة بنتي الزرقيوقه ما كيجيوش معاها. لا لا، غادي يجيو، غادي نقولها لهم. المهم هانتوما كاينين هنايا واحد les vestes، عرفتي فنين فنين. هادو راه كنا كنقلبوا فيهم، راه وروّناهم هادو السريولات. اجي وصال اجي، هادو السريولات كيمشي معاهم ولا غير كتناسقوهم؟ عطيني وصال هادي وهاد السروال هذا. بغيتي ديري ليها في السروال هذاك، بغيتي ديري ليها في البيض ولا في الكحل كتجي فنه. شوف دابا بحال هادي واعرة خطيره. هادي ما كايناش فيها 4 سنين؟ فيها من 4 سنين حتى 14. بصح عطيني 4 سنين نشوفها في الالوان اللي فيها. شحال دايرة الثمن هادي؟ هادي كان بعدا عجبتني. هادي كل حاجة وثمنها. لا، دابا انا بغيت ناخذها كاملة هي وسروالها بكل شيء ليها. كاملة 470. 470. كامل. فنه صراحة الله، classe. عرفتي شي حاجة اللي مغايرة الاشكال الاخرى ديال الكسيوات هادي راه الربع. هذيك 4 سنين، هذيك كبيرة على بنتي ياكي، كبيرة على رميساء. فنه حمقتني انا هادي. 6 سنين هادي؟ لا، هاي 4، هذيك غير العلاقه. اه نيلي، عرفتي كون كانت تجيك قد بنتي هادي اللي غناخذ ليها، حقاش هذا هو style اللي تيعجبني انايا. سلام. لا لا، ما تجيهاش. انا بنتي كنشري لها غير بشوفة العين، ما نحتاج كاع نقيس ليها. فنه، فيها ثلاثة د اللوينات، فيها أربعة. فيها هاد اللون، فيها هاد ال cache chéri، فيها هاد الباج او ال blanc cassé، فيها هاد ال rose، فيها شو هادي وممكن تبدلوا اللون اللي معاه لداخل كيتبدل. اي لون بغيتي ديري معاه ديري معاه. فنين غزالين. وهاد الكسيوات هادو تا هما فنين. بلاتي بلاتي، جبد لي هادي نشوف، غنخدمك عاد سمح ليا. شو انا عجباتني هادي. فنيونه هادي. قصة ياك؟ هذا هو المشكل. ما تجيش. ما كاينش صغار من هاد الصايه زعما. خاش شحال هادي؟ لا، هادي اصغر taille. هادي اصغر taille ميمتي. ما تجيش صايب. ما كتباعش غير الفوقاني بوحدها. ensemble كيمشي ensemble. هذا هو المشكل. فنيونه هادي، شحال الثمن ديال هادي؟ هذيك. عرفتي البنات، هادي دايرة عزيزي وصال، هزي، دايرة 600 درهم، ولكن راه ماشي قد بنتي. واعرة ولكن راه ماشي قد بنتي. فنه فنه. المهم عندها حويجات غزالين، وغنقول واحد، غنوصل واحد ال message: حسبي الله ونعم الوكيل في كل من كيادي شي انسان. فهاد عرفتي هاد مول المحل مسكين، جيت لقيتو شاد الكاميرا مسجل واحد جوج عيالات معاهم راجل، ياك؟ جوج عيالات معاهم راجل، عرفتي داو ليه اربعة د اللبسات او خمسة د اللبسات، كل لبسه دايرة 600 درهم. حشومه، عيب والله الا عيب عيب عيب. وكنت تصوروا، انا غنحاول نخلي لكم الفيديو، غادي يصيفطوا لي، غادي نخلي لكم في تيك توك، دخلوا شوفوه وبارطاجيوه. حشومه حشومه حشومه. بنادم كيترزق الله، ما عرفوا بنادم شنو، ويدخل بنادم هكا كيشفر الحاجة ويزيد. ما عرفت فين غينعسوا هاد الناس، والله ما عرفت فين غينعسوا. عجبتني البنات انايا هذه هي اللي واخا كبيرة عليها شويه، ماشي كبيرة على la veste هي هذيك. يمكن الصايب. الصايه صغيرة كبيرة شويه، ماشي مشكل، غادي نزيرها عليها شويه. شفتوا هذه لبستها في الصيف، يعني غزاله، هي اللي عجبتني صراحة الله. هما كلشي فنين، غير الاذواق كتختلف. انا هادشي هذه اللي هذه باقا تلبس دابا شوية صيفية، وتلبسها دابا في الربيع وفي الصيف. المهم شنو هو؟ قول اخويا راه ما سمعتكش. mon frère. mon frère. جاب لكم الجديد. mon frère جاب لكم الجديد. لا لا، هو اصلا تبارك الله على طول العام عنده الجديد. صراحة الله المحل على طول العام عامر ما شاء الله، على طول العام كتلقاو فيه الجديد. يلا هاك اخويا، غاده على وعدي في سعدي اختي، نقلب لهادي ما لقيتش فيها، ما لقيتش ليها، وذوقها مختلف على ذوقي بزاف، صعيب الحال باش نلقى لها داكشي اللي باغيها. وصلت سخفانه يا البنات، سخفانه سخفانه، وزيفي في جيهو، حالتي في جيهو. وصلت مسخسخه. يلا قيست لرميساء اللبسه. شوف يا اختي كي جات، طلعي طلعي الفوق، طلعي الفوق. كنت خفتها غادي تجيها صغيره، تجيها كبيره، الساعة جاتها هي هذيك. اجي هنايا شوفوا كي جاتها، تبارك الله. بيبات راه ما لبستهاش، الله يبارك الله يبارك، باقا في ال sachet، ما لبستهاش ليها. خديت ليها، تتخليو ليا في التعاليق عافاكم واش جات زوينه. ها نتوما نوريها لكم. La veste مع واحد شوميزه لتحت، ها هي. خديت لها الصويك، عجباتك رميساء ياك؟ الصويك. بالنسبة للعيد. خديت لها الصويك وخديت لها الصبيبات حتى هو. ازير رجلك نشوف الصبيبات. خديت لها الصبيبات في هذا الشكل هذا. ما عندهاش صبيبات بنتي، عندها غير سبرديلات. ولا لا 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 لا. او وصال صافي، وصال ما فيهم حوايج هما طاحوا. وصال خدات ال sachet. بلاتي نصور لكم، بلاتي باش نختم معكم هذا الفيديو هذا نيت. نتوما راني جيت مساليه، جيت مكوانسيه. جات زوينة ياكي؟ جات كيف ما تخيلتها. أنا كنت كنحلم كنت وصال اختي خدات هاد الشيء هذا. هادشي هذا. هادشي. رميسة هذيك جات غزيولة، وصال هادشي هذا. زعما حقاش هادشي ما عرفتش شنو هو. ايه وانت وليتي شوفوا العرض قداش، شنو سميتو هذا، شنو لا لا عجبني هذا، جاك احسن من الاخر، احسن من هذاك ال beige. ال beige صاحبتي راه انت سمراء وهو بيج، عرفتي كي جا. لا الباج راه غير قيستو. صافي وخدت السروال. التليفون. البنات شكون اللي كيعقل على هاد السراول البنات؟ 84 83 86. سروال جين، سروال. السراول اللي كنا كنلبسو داك الوقت هما رجعوا ليهم، والله الا رجعوا لداك سروال جين. رجعوا لداك الشيء نيت اللي كنا كناخذو. صافي اولي ياك ما تليفوني كيصوني على شي حد. صافي هذه البواطه ديال السبابات اللي خديت لرميساء. اري نوري الصبر ديال اختك راه. هادي. صافي غادي نوض نتوضا نصلي ونبدي نعطي l'attaque للفطور. خدات هاد السبرديله هادي وصال، هاي سبرديله والله ما بغات تاخذ صنداله ولا صباط. جات 16 بنت. والله ما بغات تاخذ صنداله ولا صباط، خدات سبرديله هي باغا. المهم خدات هاد السبرديله هادي. ماما. دابا قولي لي واش باقي شي واحد كياخد الصنادل ولا الصبابط مع شي لبسه هو؟ واختي راه راه انتي ما بغيتيش تاخدي كسوة. وعرفتو. الصنادل ولا كيتلبسو غير مع الجلاب ولا داكشي كساوي. وبنتي ما تلقاوش عندها الصايات، ما تلقاوش عندها الكساوي في البلاكار، ما تلقاوش عندها الصبابط، وما تلقاوش عندها الصنادل، عندها السراول، القبيات، السبرديلات. هذا هو ال style ديال وبصحتك وراحتك ما عندنا ما نقولوا ليك. ما بغيتيش تشري كسوة. صافي هادشي اللي كاين، هذا هو الفيديو ديال اليوم. جيت مسخسخه مسخسخه. شنو جبت معايا هنايا؟ جبت معايا المضيفة ديال المسمنات، جبت معايا الزيتون، جبت معايا الزيتون، خوينا البزام وجينا. صافي رميس خديت ليها اري هذيك، خديت ليها مع البيسه اري هذيك، لا هذوك ديال وصال، اري لي غير ديال خديت ليها هادو مع اش، مع البيسه هكا في الكحل، خديت ليها هادو في الكحل والبيض اللي غيجيوها مع الكرينات. جاتها زوينة البيسه ياك؟ كلشي كحل. كلشي كحل. واخا واحد شوية ديال البيض. المهم هي الصايه كبيرة عليها شوية، ولكن عجبتني. غيجيب ليها صغر منها شوية، غتجي la veste صغيرة شوية. المهم انا كانت عجبتني البيسه الخضراء الويصه، الساعة ما بغاتش. قلت لها يا ماما. غنقول لكم سيروا تهلاو ليا في ريوسكم، وشكرا على دعواتكم. ما تنساوش النمرة ديال التليفون ديال المحل اللي تقديت منه، راه هي اللي في الاول، وراه هي اللي خليتكم في الاول. والله زعما كيدير اثمنه زوينة صراحة، الله ذكروا معرفة ديال 20 عام هادي ولا شحال، كيدير اثمنه زوينة، وراه كيدير الارسال للناس ديال الكازا وهذا الخارج المدن اللي ما عرفتش واش كيدير الارسال ولا. المهم نخلي لكم نمره التليفون ديالو وحتى التيك توك ديالو. حتى التيك توك ديالو، اللي دخل عندي التيك توك راني مطاقيها عندي في تيك توك. كيدير يوميا، كيدير ستوريات، عنده حويجات فنين غزالين صراحه. لا شوفوا، حنا كل من المحلات فيهم حويجات زوينين، غير انا بحكم المعرفة ديالي به وهذا كنتقدم من عنده حويجات وكيصدقوا لي زوينين صراحة الله، والله الا صراحة الله، وكيتقاد في الثمن، يعني كيتصاوب في الثمن. يلا ما نطولش عليكم الكبيدات ديالي، وغادي نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، وغنبداو نباركوا العواشر، عواشركم مباركة باش ما كتمناو ان شاء الله بالصحة وبالسلامه. اختكم حنان. ماما. يمكن لينا نخرج جباتي. دابا؟ اه. دابا؟ اه. ودابا انت قلتي لي في الفيديو غنشربوا نلبسوهم في العيد، نشربوهم في العيد، نلبسوهم في العيد. باقي خص col montant، باقي خص بيسماطي، باقي خص. شكون اللي بحالي ملي كيبغي يشري كسوه العيد خصو يشري حتى من الملابس الداخلية ديالهم. انا ما شاريه حتى كسوه ديال العيد ديالهم. دوزي بهاد الكسوة. لا لا لا، تكساو ليا عاد التومه ولبسوا عاد التومه، داك هو الربح عندي. وانتي ما تلبسي والو. يلا تهلاو ليا في ريوسكم، تهلاو ليا في ريوسكم باش بلا ما نطول عليكم. نوح عليكم، ما تنساوش partage الفيديو، ما تنساوش الدعم والتشجيع للقناه، وشكرا لكم على دعواتكم، شكرا. قبل ما نساليو الفيديو خاصكم ديروا like و subscribe. واجي قولي لي اختي هنا باش يشوفوك. قولي لي. قبل ما نساليو الفيديو خاصكم ديروا subscribe والجرس وفعلوا ال like. وقولوا ليها في التعاليق واش اللبسه جاتها زوينه، خليو ليها في التعاليق. قولوا لي في التعاليق واش جاتني اللبسه زوينة ولا لا. يلا. باقي غندوز معكم الفيديو باش نصور انا. يلا يلا، السلام عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله، الى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.